تعرفي إن واحد من أذكى العقول في تاريخ البشرية، العالم اللي اكتشف قانون الجاذبية وغير فهمنا للكون كله، واحد كان بيحسب حركة الكواكب بدقة ويتنبأ بمواعيد الكسوف والخسوف، راجل عبقري منطقي بيفكر بالأرقام، خسر كل ثروته في غلطة استثمارية واحدة. وبعد ما خسر قال جملة بقت أشهر من اكتشافاته العلمية. قال: أنا أقدر أحسب حركة الأجرام السماوية، لكن ما أقدرش أحسب جنون البشر. القصة دي مش بس عن نيوتن، دي قصة عن كل واحدة فينا ممكن تقع في نفس الفخ. وأنا شخصيا عندي اعتراف، أنا دكتورة جامعية وبدرس في كلية العلوم، بتعامل مع الأرقام كل يوم، واكتشفت إن أكبر فخ بيقع فيه الناس اللي بتعرف في الأرقام زيي إننا بنفتكر إن الاستثمار محتاج مهارة في الأرقام وبس، وبننسى الجانب النفسي. وده اللي بيخليني حذرة جدا لما باجي أتعامل مع الاستثمارات، عشان عارفة إن عندي فخ خصوصي. النهاردة هنعرف إزاي واحد من أعظم العقول في التاريخ خسر كل حاجة، وهنتعلم الدروس اللي ممكن تحمي فلوسك من نفس المصير. أنا ريهام، وده بودكاست فلوس الست. أهلا بيكي في فلوس الست، بودكاست لكل بنت وست مصرية عايزة تمسك زمام فلوسها حتى لو دخلها على قده. هنا هنتكلم عن الميزانية، الادخار، الاستثمار، وازاي توصلي للحرية المالية خطوة بخطوة. قبل ما نتكلم عن الغلطة خليني أعرفك على الراجل ده. إسحاق نيوتن مش بس عالم عادي، ده واحد من أعظم العقول في تاريخ البشرية. نيوتن اكتشف قانون الجاذبية اللي فسر ليه التفاحة بتقع لتحت وازاي الكواكب بتدور حوالين الشمس. وضع قوانين الحركة اللي لسه بنستخدمها لحد دلوقتي في الفيزياء والهندسة. كمان اخترع حساب التفاضل والتكامل، أيوة هو ده اللي كنا بنتعذب به في الثانوية. كان عالم رياضيات وفيزياء وفلك وكمان فيلسوف، يعني راجل عبقري بكل المقاييس. لكن في سنة 1720 نيوتن عمل حاجة غيرت حياته تماما، استثمر في البورصة. ليه قصة نيوتن مهمة بالنسبة لينا؟ لأن لو واحد زي نيوتن بكل ذكائه وعبقريته وقدرته على التفكير المنطقي وقع في الفخ، يبقى احنا كلنا معرضين نقع. ولو انتي بتفتكري انك ذكية قوي أو بتعرفي في الأرقام أو بتحسبي كويس، القصة دي هتفكرك ان الاستثمار مش رياضيات وبس، الاستثمار لعبة نفسية. وانا شخصيا لما بفتكر القصة دي بفتكر اني معرضة اقع في نفس الفخ، وده اللي بيخليني اتعامل مع استثماراتي بحذر شديد. دلوقتي خليني احكي لك القصة كاملة. في اوائل القرن ال18 كان فيه شركة في بريطانيا اسمها ساوث سي كومباني. الشركة دي كانت بتتاجر مع امريكا الجنوبية، وكانت بتدعي انها بتحقق ارباح خيالية. المشكلة معظم الارباح دي كانت وهمية. الشركة كانت بتستخدم اسلوب اسمه الضخ والتفريغ، بامب اند دمب. بتضخ الاسعار من خلال الدعاية والاشاعات عن ارباح ضخمة جاية، والناس بتشتري الاسهم بجنون عشان خايفة تفوت الفرصة. وبعدين الشركة والمستثمرين الكبار بيبيعوا اسهمهم ويهربوا بالفلوس، وسعر السهم بينهار. وده بالظبط اللي حصل. نيوتن بذكائه قرر يستثمر في الشركة دي في سنة 1720، واشترى أسهم بقيمة 7000 جنيه استرليني. ده مبلغ ضخم جدا في الوقت ده، يساوي تقريبا 1,000,000 جنيه استرليني دلوقتي. وفعلا سعر السهم بدأ يطلع، والناس كلها بدأت تتكلم عن الأرباح الخيالية، ونيوتن بدأ يكسب. وفي لحظة معينة نيوتن قرر يبيع، وباع أسهمه وحقق ربح حوالي 7000 جنيه استرليني تانيين، يعني ضاعف فلوسه. ونيوتن خرج من اللعبة بذكاء. لكن بعد ما نيوتن باع أسهمه، سعر السهم فضل يطلع ويطلع ويطلع، والناس كلها بقت بتتكلم عن الأرباح الخرافية اللي بيحققوها. وكل يوم نيوتن بيسمع عن أصحابه وزمايله اللي بيكسبوا فلوس أكتر منه، وبدأ يحس بحاجة اسمها الفومو، Fear of Missing Out، يعني الخوف من تفويت الفرصة. بدأ يقول لنفسه: أنا بعت بدري قوي، كان المفروض أستنى، كل الناس بتكسب وأنا قاعد، لو رجعت دلوقتي أكيد هكسب أكتر. ورغم إنه عبقري ورغم إنه بيفهم في الأرقام، نيوتن استسلم للضغط النفسي ورجع تاني، واشترى أسهم بمبلغ أكبر بكتير من المرة الأولى. في المرة دي
استثمر معظم ثروته، وبعدها بفترة قصيرة الفقاعة انفجرت، سعر السهم انهار تماما، والناس اللي كانت بتكسب ملايين خسرت كل حاجة. ونيوتن خسر 20,000 جنيه استرليني، حوالي 3 مليون جنيه استرليني بأسعار دلوقتي. خسر معظم ثروته. وبعد الكارثة دي نيوتن قال الجملة الشهيرة: أنا أقدر أحسب حركة الأجرام السماوية، لكن ما أقدرش أحسب جنون البشر. دلوقتي السؤال المهم: إزاي واحد عبقري زي نيوتن وقع في الفخ ده؟ الإجابة مش عشان كان غبي، لكن عشان كان إنسان، والبشر عندهم مشاعر. وفي 3 أخطاء نفسية كبيرة وقع فيها نيوتن، وكلنا معرضين نقع فيها. الخطأ الأول: الخوف من تفويت الفرصة، الفومو. نيوتن كان خايف يفوت الفرصة، شاف كل الناس حواليه بتكسب ومش عايز يبقى الوحيد اللي مكسبش، وده شعور طبيعي جدا، لكنه خطير جدا في الاستثمار. مثال من الواقع المصري: فاكرة لما العملات الرقمية البيتكوين والعملات التانية اللي زيها كانت في أعلى سعر ليها في 2021؟ كل الناس كانت بتتكلم عن إنها هتغتني من البيتكوين، وناس كتير دخلت في اللحظة الأخيرة عشان خايفة تفوت الفرصة، وبعدها الأسعار انهارت، والناس اللي دخلت متأخر خسرت. الخطأ التاني: الثقة الزايدة. نيوتن كان واثق من نفسه، قال لنفسه: أنا عبقري، أكيد أقدر أحدد الوقت المناسب للبيع. لكن السوق مش رياضيات، السوق عواطف. أنا في شغلي بتعامل مع الأرقام والمعادلات كل يوم، وكان عندي نفس الثقة الزايدة. كنت بفتكر إني لو فهمت الأرقام هقدر أتحكم في الاستثمار، لكن اكتشفت إن الاستثمار مش معادلة رياضية، الاستثمار لعبة نفسية. والناس اللي بتعرف في الأرقام زيي أكتر ناس معرضة تقع في الفخ ده، عشان بنثق في قدرتنا الحسابية أكتر من اللازم، وبننسى العامل النفسي. وده اللي بيخليني حذرة جدا لما باجي استثمر، عشان عارفة إن عندي نقطة الضعف دي. الخطأ الثالث: الهيرد منتاليتي، عقلية القطيع. نيوتن مشي ورا الجماهير، شاف كل الناس بتشتري فاشترى، وما فكرش بعقله، مشي ورا الأغلبية. مثال من مصر: فاكرة شركات MLM التسويق الهرمي؟ الشركات اللي كانت بتبيع منتجات صحية أو منتجات تجميل وبتقولك اشتركي معانا وهتكسبي من كل حد بتجيبيه. الناس بتدخل عشان شايفة أصحابها دخلوا، وبيفتكروا إن طالما كل الناس داخلة يبقى أكيد صح، لكن في الآخر معظم الناس بتخسر، وبس اللي دخلوا بدري هم اللي بيكسبوا. ده نفس الفخ اللي وقع فيه نيوتن. دلوقتي بعد ما عرفنا القصة، السؤال المهم: إزاي نحمي نفسنا من نفس الغلطة؟ هقولك على 5 دروس مهمة جدا. الدرس الأول: الاستثمار مش رياضيات، إنما لعبة نفسية. أكبر غلطة بنعملها إننا بنفتكر إن الاستثمار محتاج ذكاء وأرقام بس، لكن الحقيقة 80% من الاستثمار نفسي. نصيحتي ليكي: اعرفي نفسك كويس، إيه نقط ضعفك النفسية؟ هل أنت من النوع اللي بيخاف يفوت الفرصة؟ ولا من النوع اللي بيثق في نفسه أكتر من اللازم؟ ولا بتمشي ورا الناس بسهولة؟ كل ما تعرفي نفسك أكتر هتقدري تحمي فلوسك أكتر. الدرس التاني: لو كل الناس بتشتري، ده الوقت إنك تبقي حذرة. نيوتن رجع للسوق لما كان الجنون في أعلى مستوى، ودي أسوأ لحظة للدخول. القاعدة الذهبية: اشتري لما الناس تبقى خايفة، وبيعي لما الناس تبقى طماعة. وده مش كلامي، ده كلام وارن بافيت. يعني لما كل الناس تكون بتتكلم عن استثمار معين، ده علامة خطر. لما كل الناس تكون بتشتري، ده وقت تبقي حذرة فيه. لما الناس تقولك الفرصة هتفوت، ده وقت تستني فيه. يعني مثلا لو لقيتي كل الناس حواليكي بتتكلم عن مشروع مضمون أو استثمار هيضاعف فلوسك في 2 شهر، ما تدخليش بسرعة، خدي وقتك وافهمي كويس قبل ما تاخدي قرار. الدرس الثالث: حطي خطة والتزمي بيها. نيوتن كان عنده خطة في الأول لكن ما التزمش بيها، باع أسهمه بذكاء لكن رجع تاني بسبب الضغط النفسي. نصيحتي: قبل ما تستثمري حطي خطة واضحة. هستثمر كام؟ لمدة قد ايه؟ هبيع عند كام؟ لو خسرت هخرج عند كام؟ والتزمي بالخطة مهما حصل، ما تسمحيش للعواطف إنها تغير قراراتك. الدرس الرابع: ما تستثمريش فلوس انتي محتاجاها. نيوتن استثمر معظم ثروته، ولما خسر كل حاجة. القاعدة الذهبية: استثمري فلوس انتي مستعدة تخسريها من غير ما حياتك تتأثر. يعني ما تستثمريش فلوس الإيجار، ما تستثمريش فلوس المصاريف، ما تستثمريش فلوس محتاجاها في خلال 1 أو 2 سنين. استثمري فلوس زيادة عن احتياجاتك. الدرس الخامس: التنويع.
مش كل البيض في سلة واحدة. نيوتن حط كل فلوسه في استثمار واحد، ولما الاستثمار ده فشل خسر كل حاجة. نصيحتي نوعي استثماراتك، ما تحطيش كل فلوسك في مكان واحد. مثلا جزء في شهادات ادخار آمنة ومضمونة، جزء في صناديق استثمارية متوسطة المخاطر، جزء في أسهم مخاطر أعلى لكن عوائد أعلى على المدى البعيد. كده لو استثمار واحد فشل مش هتخسري كل حاجة. للأسف نفس الأخطاء اللي وقع فيها نيوتن لسه بتتكرر لحد دلوقتي. خليني أشارككم أمثلة من الواقع المصري. مثال واحد، فقاعة العملات الرقمية في مصر. في 2021 البيتكوين وصل لأعلى سعر ليه، والناس في مصر بدأت تدخل بجنون. كل يوم كان في حد بيقول أنا كسبت 50% في أسبوع، البيتكوين هيوصل ل1,000,000 دولار، والناس خافت تفوت الفرصة ودخلت، وبعدها الأسعار انهارت، والناس اللي دخلت متأخر خسرت. ده نفس الفخ اللي وقع فيه نيوتن. مثال 2، شركات ال MLM أو التسويق الهرمي. في مصر في شركات كتير بتستخدم نموذج التسويق الهرمي، بيقولوا للناس اشترك معانا واكسب من كل حد بتجيبه، والناس بتدخل عشان شايفة أصحابها دخلوا، لكن في الآخر معظم الناس بتخسر. ليه؟ لأن النموذج ده مش مستدام، بس اللي بيدخلوا بدري هم اللي بيكسبوا على حساب اللي بيجوا بعدهم، ودي نفس عقلية القطيع اللي وقع فيها نيوتن. مثال 3، المشاريع المضمونة. كم مرة سمعتي عن مشروع مضمون أو فرصة استثمارية نادرة وبعدين اكتشفتي إنها كانت نصب؟ ده بيحصل كتير في مصر، والناس بتقع لأنها بتثق أكتر من اللازم في اللي بيعرض عليها الفرصة، وخايفة تفوت الفرصة، وشايفة ناس تانية دخلت وكمان طمعت. يعني نفس الأخطاء اللي وقع فيها نيوتن. تحدي الأسبوع ده بسيط لكن مهم جدا. التحدي هو إنك تعرفي فخاخك النفسية. الخطوة الأولى، اسألي نفسك الأسئلة دي. جيبي ورقة وقلم واكتبي إجاباتك بصراحة. هل أنا من النوع اللي بيخاف يفوت الفرصة؟ هل بحس بضغط لما بشوف الناس حواليا بتعمل حاجة وأنا لأ؟ هل أنا واثقة من نفسي أكتر من اللازم؟ هل بفتكر إني أذكى من الناس التانية في اتخاذ القرارات المالية؟ هل بمشي ورا الناس بسهولة؟ هل باخد قرارات بناء على اللي الناس بتعمله من غير ما أفكر بنفسي؟ هل بستثمر فلوس أنا محتاجاها؟ هل ممكن أستثمر فلوس الإيجار أو المصاريف عشان مش عايزة أفوت الفرصة؟ الخطوة التانية، اكتبي خطة حماية لنفسك. بناء على إجاباتك اكتبي خطة إزاي هتحمي نفسك. مثلا لو بتخافي من فوات الفرصة، يبقى مش هاخد أي قرار استثماري بسرعة، هستنى 48 ساعة على الأقل قبل ما أقرر. لو واثقة من نفسك أكتر من اللازم، يبقى قبل ما استثمر هسأل حد تاني عن رأيه، ومش هستثمر لو ما كنتش فاهمة كويس. لو بتمشي ورا الناس، يبقى مش هدخل في استثمار عشان الناس كلها داخلة فيه، هفكر بنفسي الأول. لو بتستثمري فلوس محتاجاها، يبقى مش هستثمر غير فلوس زيادة عن احتياجاتي ومستعد أخسرها. الخطوة الثالثة، شاركيني خطتك. ابعتيلي على فلوسالست@gmail.com وهتلاقي الإيميل في وصف الحلقة، وقوليلي ايه الفخ النفسي اللي اكتشفتي انك معرضة ليه؟ ايه الخطة اللي حطيتيها عشان تحمي نفسك؟ عايزة اسمع منك. وخليكي فاكرة ان نيوتن كان من اذكى الناس في عصره ووقع في الفخ. انتي مش لوحدك، كلنا معرضين لده، لكن المهم اننا نكون واعيين ونحمي نفسنا. لو الحلقة دي خلتك تفكري في طريقتك في الاستثمار، لو عرفتك مطباتك النفسية، لو حسيتي ان المعلومات دي مهمة، شاركي الحلقة، خاصة مع البنات والستات اللي بيفكروا يستثمروا أو اللي بيفتكروا ان الذكاء كفاية. وما تنسيش تسيبيلي تقييم على التطبيق اللي بتسمعي منه البودكاست عشان الحلقات توصل لناس أكتر. ولو عندك أي سؤال أو موضوع عايزة نتكلم عنه في حلقة جاية، ابعتيلي على فلوسالست@gmail.com. أنا بشوف كل الرسائل وبرد عليها كلها. اللي عايزة أوصله النهاردة إن الذكاء مش كفاية، المعرفة بالأرقام مش كفاية، الاستثمار لعبة نفسية، وأكبر خطر مش إنك ما تعرفيش حاجة، أكبر خطر إنك تفتكري إنك عارفة كل حاجة. نيوتن كان أذكى واحد في عصره ووقع، وإحنا كلنا معرضين نقع، لكن الفرق بين اللي بيحمي نفسه واللي بيقع في الفخ إنه بيكون واعي بنقط ضعفه. الأسبوع الجاي معادنا مع موضوع مختلف تماما. ليه لازم تلعبي بنك الحظ؟ هحكيلك ازاي لعبة بسيطة من زمان بتعلم أهم مهارات إدارة الأموال. ايه العلاقة بين اللعبة والحرية المالية؟
وازاي روبرت كيوساكي صاحب كتاب ريتش داد بور داد استخدم المبادئ دي عشان يبني ثروته. موضوع خفيف وممتع ومليان دروس عملية، فاستنيني الأسبوع الجاي وهاتي قهوتك وتعالي نكمل كلام الستات عن الفلوس. قبل ما نمشي حابين نأكد إن المحتوى اللي بنقدمه هنا للتوعية والتعليم فقط، مش نصيحة مالية فردية. كل واحدة ظروفها مختلفة، ولو محتاجة مساعدة شخصية الجائي لمستشار مالي معتمد.